السلام عليكم الحاج. سلام، كيراك ولدي؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي، انت؟ لاباس ولدي؟ والله الحمد لله يا ربي، صحة بخير، راك مليح؟ اللهم ربي الحمد. الحمد لله يا ربي. ابي برك نسقسيك. تفضل ولدي. Est-ce que جا عندك déjà مهرج دار معاك هكا les vidéos كاع من قبل ولا jamais؟ Jamais, jamais, jamais. شكرا. بنت لي بسم الله، راني باغي بارك الله فيك، ربي يبارك فيك تاني بويا، شكرا. الحاجة راني بغيت تعطيني نصيحة رمضان لكل المواطنين الجزائريين، تعطيني كنصيحه رمضان شنو نديرو فيه كي نفوتوه مع العائله، ولا عطيني الروتين اليومي تاعك. رمضان. مع رمضان. رمضان، يقول لك رمضان كريم، والانسان في رمضان ماذا به يدير الخير، ماذا به لا عنده يعني يصدق. اذا كان الناس متدارسين ماذا به يرنجي بيناتهم، ورمضان هذا هو رمضان كريم. وعلى كل حال الانسان دائما يلقى يكون يصبر في هذا رمضان ويصلي الوقت تاعو في وقته، هذه شكرا شكرا، بارك الله فيك. شكراً لوجهك.